قصيده اللي ملقتوش امي. قلت اللي ملقتوش امي ليا واللي عاشت عماله تخبيه عليا. امي مش محتاجه حاجه لا كلامي ولا الهدايا، علمتني حاجات كتير بالسنين مش بالدراسه، بالوراثه اللي علم فينا على الارض دي. اللي ملقتوش امي ليا شيء تعبني ليها رب عن الله يحفظني، وده حسابه مش شويه، وده حسابه مش شويه، هي كانت عامله حساب. ارجع اما انا يا للاسف كنت من الناس اللي اهلي اتصدقت في البتاعه اللي احنا عايشين فيها ديت من لا شيء خليني واحد والزمان وعاطفي طفل بعودي سالم على عمره ما مر عليا. الزمن خلاني ضاحك، السنين غمت عليا هي صدقت المخده وصبح على ذاكر مودك صبح قلبي جاهز. من الوش اللي هي انها صبرت عليا لما عشت سنين في الزمن كبرت ساويتها بغيرها، كان لابد اعمل حسابي. شفتها في طلع شباب كله غيرها ما كانتش فارقه، انزل امشي اخرج استحمى اتقلم اشوح ادور وشي اقف. هي ناقصه كمان تقول لي كنت فين ريحتك سجاير ولا صليت النهارده، خش نام الساعه واحده شفت حنين طلع. هي شاريه قلب راضي دنيا دايره وكاسه بار كنت بشرب فيه سكيرت، ليه ما صارها تخنقيني؟ ليه ما طالعه تخنقيني؟ ياما مش وقتك سيبيني انت هنا خلاص كبرت. انت كنت في سكه تانيه زهقت من لعبك معايا، زهقت من خوفك عليا، من عين عبد الخلايا الدنيا حواليا مجنونه وخوفها مليل ليا. كنت تبص وتقول عين حزينه كنت تقول لسه برضه في حياتي. كنت انا بعمل حسابي بخلص عليها جنبي، يعني هتروح مني فين؟ بكره انا هصالحها وترضى، بكره انا هطيب خاطرها، بكره ولا بكره جت بكره وللاسف القلب راكب. امي ما سمعتش مني طول حياتها اللي عايز. امي في المطبخ صوتها تخبط الاذان، كنت سامع صوت ضربنا ولما التليفون يرن كنت يا ابني من اللي طالب. عمري ما اتحملت سن، كنت عالي صوت الاغاني، كنت ليه دايما الامي كانت تعاتبني وحضن. يا ابني محتاجه لسانده، يا ابني محتاجه لسانده، بص شوف الشعر شاف. ايوه بيتي طلقات ما عشت فيها واقف وشارب. امي بتفتح، امي تفتح، امي تقفل، امي تغسل، امي تمسح، امي تطبخ، امي تعمل كل حاجه. من الرضاعه لحد وقت كنت بكبر سنتي صوتي وهي احساس الشغف. امي يا ناس السفينه بابتسامتها الحزينه كانت بتسقيني الدلع. السنين طلبت بقيتها يا اللي مش عارفين قيمتها. امي يا حصلت الوجع، امي قبل النوم بتدعي مش عشان كان عشاني، لا التسريحه ده مش دواء، ده حاجات ضايعه ده حاجات ضايعه لقيتها زي سمحتها ونضارتها حاجتها كل شيء واخد ريحتها وفيا حاجه مخوفاني. ابتدى الاحساس يصحى السنين على وشي واضحه، رعش النيل اللي شاد وكان مخدوف البحر زي شجر عشان تجاره المخدوف. لولا ليها ولولاها كان زمان سرعانه. امي هي بتاخد الدواء وغصب وحيه، امي هي بتاخد الدواء كده في الهم ليه شايله. ردي يا بنت الدعاء، ابنك الاصغر اروح وديكي. فاكره فاكره ما كان بيحكي مع بعض، فاكره ضحكاته وامنياته، فاكره دعواتك عشان النهارده رمله خانه، ذكرياته وامنياته وحلواته وسنين حياته اتخلى عنه. فات فات اول مره يفهم معنى امي، يعني سيب ياخد عمري مني او ياخد عمري كله مني بس اخر اغنيه. ياما لكن موت ياما لكن موت نشكر الاستاذه الطالبه قدس امير، وانا كنت قاصد ان انا ما ركزش في الاغنيه في القصيده. ما كنتش عايز اركز في القصيده لانها قصيده مؤثره شويه.